السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شفنا وتعرفنا على مجموعة من الأجزاء في الموديول الخاص بالاناليز فينانسير، في هذا الدرس إن شاء الله غادي نشوفوا ونتعرفوا على طابلو دو فينانسمون. أولا نتعرفوا على الأهمية الكبيرة اللي كيتميز بها، وكذلك شنو هما لي ليميت اللي عنده، ونتعرفوا على مختلف لي طابلو والطرق اللي كيسهلوا علينا نخدموا طابلو دو فينانسمون بشكل جيد، باش الهدف ديالنا في الاخير اننا نلقاو التوتال ديال لي غوسورس كيتساوى مع التوتال ديال لي زومبلوا بالنسبه للطابلو الخاص بغوسورس اي امبلوا. وغادي نخدم معكم ان شاء الله مجموعه من لي زيكزيرسيس، لانه بالنسبه لهاد لا بارتي اللي متعلقه بالطابلو دو فينانسمون كيتعتبر شيئا ما صعيب عند الطلبه. اذا بهكا غادي نخدموا مجموعه ديال لي زيكزيرسيس باش نضبطوه ان شاء الله. اذا نبداو على بركه الله ايطاب باغ ايطاب باش نضبطوا كل ما يخص طابلو دو فينانسمون. Tableau de financement est un état de synthèse à élaborer obligatoirement par les entreprises. بالنسبة للطابلو دو فينانسمون فهو عبارة على état de synthèse، لكن خاص نردو البال أنه ماشي obligatoirement جميع لي زونتربريز خاص إيقاد دو طابلو دو فينانسمون، وإنما obligatoire على واحد الفئة ديال لي زونتربريز اللي كيوصل الشيفر دافير ديالهم لواحد العتبة معينة. Tableau de financement recense les flux financiers, flux entrants et flux sortants d'un exercice et décrit comment les ressources obtenues par l'entreprise en permet de financer les besoins apparus pendant ce même exercice. يعني الغاية من الطابلو دو فينانسمون أنه كيبين لنا وكيحدد لنا لي فلو انترون اي فلو سورتون، ممكن نقولوا التدفقات المالية ديال لونتربريز، وكيبين لنا الموارد اللي حصلت عليها لونتربريز وكيفاش مولوا الاحتياجات ديال نفس السنة المالية. بمعنى آخر أنه طابلو دو فينانسمون كيسلط الضوء على الهيكل المالي ديال لونتربريز خلال فترة معينة اللي هي عام، وكيبين لنا الموارد المتاحة والوظائف اللي دارت بها دوك الموارد داخل البنية ديال لونتربريز. بمعنى الطابلو دو فينانسمون كيبين لنا بشكل واضح المصادر والموارد اللي هما لي غوسورس، وكيبين لنا لي زومبلوا اللي قامت بهم لونتربريز. اذا الطابلو دو فينانسمون عنده مجموعة من الاهداف اللي غادي نتعرفوا عليهم. اولا il renseigne sur les politiques d'investissement, des investissements, de remboursement, d'autofinancement et de financement. يعني كنقادو طابلو دو فينانسمون من أجل أنه يوفر لنا مجموعة من المعلومات، وكذلك نستخلصوا منه مجموعة من المعلومات، بمعنى كيعطينا صورة واضحة على الوضع الحالي وكيسمح لنا نتوقعوا المستقبل ديال لونتربريز. اولا كيوفر لنا مجموعه من المعلومات حول لي بوليتيك دانفستيسمون، يعني حول سياسه الاستثمار اللي كتبعها لونتربريز، يعني دوك الافكار اللي كانوا المسيرين طبقوها واللينا كنشوفوهم عباره على ارقام في الطابلو دو فينانسمون. وكذلك كيساعدنا في القرارات المتعلقه بديزانفستيسمون، يعني كيعطينا فكره واش نتراجعوا على استثمار معين ولا لا. وكذلك على الغومبورسمون، من خلال طابلو دو فينانسمون كناخدو فكرة على طرق السداد ديال لونتربريز بالنسبة للديون اللي عليها. وكذلك لوتوفينانسمون، يعني التمويل الذاتي ديال لونتربريز كيبان عندنا في الطابلو دو فينانسمون وسياسات التمويل اللي كتبعها لونتربريز. بالنسبة لهاد الأمور هادو كلهم كنديروا ليهم يعني الكالكول من خلال لي دي راسيو، لكن بالنسبة للطابلو دو فينانسمون فهو كيجمع لنا جميع هاد الأفكار اللي قلنا. وكذلك بالنسبة للطابلو de financement, il constitue un précieux instrument d'élaboration d'un plan d'investissement et de financement qui caractérise un moyen et long terme de l'entreprise. بمعنى الطابلو دو فينانسمون هو واحد الأداة اللي عندها قيمة جد مهمة بالنسبة للونتربريز، أنها دير بلان دانفستيسمون، يعني لونتربريز تقاد وتدرس الخطة أو الخطط الاستثمارية. وكذلك كتساهم هذه الأداة اللي هي طابلو دو فينانسمون
نعرفوا التمويل ديال لونتربريز على المدى المتوسط والبعيد، يعني ا موين اي لونغ تيرم. هذا بالنسبه للامور اللي كيتميز بها طابلو دي فينانسمون. لكن عنده كذلك مجموعه من العيوب او لا لي ليميت، نحاولوا نذكروا منهم جوج فقط ونعقلوا عليهم، يعني الى تعطاكم الكيستيون بالنسبه لي ليميت دو طابلو دو فينانسمون. Il ne permet pas non plus d'analyser le BFR, c'est-à-dire le besoin de fonds de roulement, pour déterminer éventuellement l'eau ou les éléments responsables de la détérioration de la trésorerie ou à l'origine de son amélioration. يعني الطابلو دو فينانسمون ما كيسمحش لينا نديرو تحليل البي اف ار، يعني البوزوان دو فون دو رولمون، ونعرفوا العنصر اولا العناصر اللي تسببات في تدهور ديال التدفقات الماليه اولا العكس الا كان عندنا في حاله تحسن. كذلك لا ليميت الثانيه انه لا بريزونطاسيون اون دو بارتي ne facilite pas la mise en évidence du mécanisme financier on rend plutôt difficile la lisibilité du tableau. بمعنى لا بريزونطاسيون ديال الطابلو دو فينانسمون انه مقسم لجزئين، يعني جزء خاص بلي سانتيز دي ماس دو بيلون وجزء خاص بلي ريسورس اي امبلوا كيف ما غادي نشوفوا من بعد ان شاء الله. وهذا كيخلي واحد الصعوبه بالنسبه للقراءه ديال طابلو دو فينانسمون. اذا هذا كان تقديم على طابلو دو فينانسمون، شنو كيعني وشنو الدور ديالو بالنسبه للونتربريز، وكذلك المزايا والمنافع ديالو، وكذلك العيوب او لا لي ليميت الخاصه بالطابلو دو فينانسمون. دابا غادي نشوفوا لا بريزونطاسيون ديال طابلو دو فينانسمون. طابلو دو فينانسمون كنلقاو فيه جوج ديال لي بارتي. عندنا لا بارتي الاولى اللي خاصه بلي سانتيز دو ماس واللي هي على هذا الشكل وغادي نشوفوها اون ديتاي، ولا بارتي الثانيه هي طابلو اللي خاص بلي ريسورس امبلوا واللي عندنا كذلك في البلان كونطابل واللي كنلقاوه على هذا الشكل. نشوفوا ونتعرفوا على لا بارتي الاولى اللي هي طابلو اللي هو الطابلو الخاص بالسانتيز دي ماس دو بيلون. بالنسبة لهذا الجدول فهو بسيط جدا، أسهل ما يكون، لكن في نفس الوقت عدد كبير كيضيع فيه نقاط يعني فابور. هذا الطابلو غادي نلقاوه في البلان كونطابل بهذا الشكل. الهدف منه أنه نحسبوا لو فون دو رولمون وكذلك البوزوان دو فينانسمون، وغادي نشوفوا كيفاش كيتحسبوا. أولا جميع لي مونطون اللي كنكتبوا فيه كنجيبوهم من البيلون كونطابل او لا من البيلون فونكسيونيل. ثاني معلومه واللي هي جد مهمه انه كناخذوا لي مونطون اللي هما النت وما كناخذوش البروت. حاول انك تحبس لا فيديو دابا ودير علامه في بلان كونطابل ديالك انه دائما كنخدموا يعني بالنسبه للطابلو سانتيز دو ماس دو بيلون كنخدموا فيه بالنت. يعني فاش كنمشيو للبيلون كنلقاو عاطينا البغيت وعاطينا النت وكناخذوا منه فقط النت. ملي كنبغيو نقادو هاد الطابلو الخاص بالسانتيز دو ماس دو بيلون، اذا من خلال الشكل ديالو كيتبين لنا انه مقسم عندنا الاكزيرسيس و الفارياسيون. اذا بالنسبه للاكزيرسيس كنلقى عندي هنايا ان يعني العام، ان هاد العام فاش كاين، و ان موانزان يعني العام الفايت، وهنا عندي امبلوا وهنا عندي ريسورس. بالنسبه لهاد لابارتي هادي عندي فينانسمون بيرمانون اكتيف ايموبيليزي. بالنسبه للفينانسمون بيرمانون عندي فيها واحد والاكتيف ايموبيليزي عندي فيها جوج، اللي كتساوي الفون دو رولمون فونكسيونيل اللي كاتبين هنايا ا كبيره ودايرين واحد ناقص جوج، يعني لو فون دو رولمون كيف لو فون دو رولمون فونكسيونيل هو واحد ناقص جوج، يعني الفينانسمون بيرمانون ناقص لاكتيف ايموبيليزي. من بعد كنلقاو 4 اللي هي اكتيف سيركيلون، وهنايا عندنا 5 باسيف سيركيلون اللي كتعطينا البوزوان دو فينانسمون جلوبال. كيفاش كنحسبوها؟ كنديرو 4 ناقص 5، يعني كنديرو لاكتيف سيركيلون ناقص الباسيف سيركيلون، ومن بعد كنلقاو تريزوري نت، يعني تريزوري ديال لاكتيف تريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف اللي كتساوي ا ناقص بي.
A فين هي هذه هي الفون دو رولمون فونكسيونيل A ناقص B اللي هو besoin de financement global. يعني بالنسبة للكالكول ديال هاد الطابلو اللي خاص بالسانتيز دو ماس دو بيلون، يعني هو في الكالكول ديالو راه بسيط. يعني نعاودو، عندنا فينانسمون بيرمانون هو اول حاجه، كنقصو منه لاكتيف ايموبيليزي كيعطينا الفون دو رولمون فونكسيونيل، كيخرج لينا واحد المونطون. من بعد كناخدو لاكتيف سيركيلون، كنقصو منه الباسيف سيركيلون هو اللي كيعطينا البوزوان دو فينانسمون جلوبال. من بعد كنبغيو نحسبو تريزوري نيت. تريزوري نيت كتساوي هي تريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف، وكذلك ممكن نحسبوها كنديرو لو فون دو رولمون فونكسيونيل يعني A ناقص B اللي هي بوزوان دو فينانسمون جلوبال. بالنسبه لهاد لي مونطون منين كنجيبوهم كنمشيو للبيلون كونطابل. كيكونوا عاطينا البيلون كونطابل مثلا على هاد الشكل، مجموعه ديال لي زيليمون ديال لاكتيف، وعندنا البروت ديالهم، وعندنا يا اما لامورتيسمون او لا البروفيزيون على حسب كل اليمون، وعندنا النيت وعندنا الباسيف وعندنا المونطون. دونك باش نقادو الطابلو الخاص ديال سانتيز دي ماس دو بيلون، شنو كنمشيو كنجمعوا لي زيليمون الخاصين بالفينانسمون بيرمانون وكناخدو المونطون ديالو. من بعد كناخدو بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي كنجمعوا جميع لي زيليمون اللي عندنا في لاكتيف ايموبيليزي وكناخدو المونطون ديالهم، وقلنا كناخدو النيت، ما كناخدوش البغيت، كناخدو النيت. اذا الطابلو ديالنا كنخدموه من خلال البيلون اللي كيكون معطيك في ليكزيرسيس. هذا كان فقط واحد المثال باش نفهموا كيفاش كنقادو الطابلو ديالنا. اذا فاش كنبغيو نحسبوا هاد الطابلو الخاص بالسانتيز دو ماس دو بيلون كيكونوا عاطينا جوج ديال لي بيلون، كيكونوا عاطينا البيلون ديال n والبيلون ديال n موان 1، وكنمشيو بالنسبه للبيلون ديال n كنحسبوا جميع لي زيليمون اللي عندنا في الفينانسمون بيرمانون وكنكتبوا هنايا المونطون ديالهم، وكذلك بالنسبه للبيلون اللي عاطينا بالنسبه ل n موان 1 كنجمعوا جميع لي زيليمون اللي كيمثلوا لينا الفينانسمون بيرمانون وكنكتبوا هنايا. كذلك كنمشيو لاكتيف ايموبيليزي بجميع لي زيليمون ديالو كناخذوا قلنا النيت. عندكم تغلطوا وتاخذوا البغيت، ردوا البال انه في هذا الطابلو هذا دائما كناخذوا النيت. اذا كنجمعوا لي مونطون الخاصين بلي زيليمون اللي عندنا في لاكتيف ايموبيليزي وكناخذوا ديال n، ومن بعد عاوتاني كنشوفوا البيلون الثاني ديال n موان 1، وهكا كنحسبوا يعني كنكتبوا جميع لي مونطون اللي عندنا هنايا. من بعد شنو كنديرو؟ من بعد كنحسبوا لو فون دو رولمون فونكسيونيل. كيفاش كنحسبوه؟ بالنسبه ل n كنديروا الفينانسمون بيرمانون ديال n ناقص لاكتيف ايموبيليزي ديال n. كنعاودو نحسبوا عاوتاني الفون دو رولمون فونكسيونيل ديال n موان 1، كنديروا الفينانسمون بيرمانون اللي كنا حسبنا ناقص لاكتيف ايموبيليزي ديال n موان 1 وكنكتبوه هنايا. ونفس الشيء بالنسبه للاكتيف سيركيلون والباسيف سيركيلون. اذا هاد لابارتي هادي ديال ليكزيرسيس فهمنا كيفاش كتكون، يعني كيفاش لي مونطون كنجيبوهم من البيلون لهاد الطابلو هذا. يعني فقط اننا كنمشيو للبيلون كنجمعوا لي مونطون اللي كيمثلوا لينا الفينانسمون بيرمانون كنكتبوهم، اللي كيمثلوا لينا لاكتيف ايموبيليزي نكتبوهم، وكذلك بالنسبه لاكتيف سيركيلون وبالنسبه للباسيف سيركيلون. وقلنا نردوا البال انه ناخذوا النيت وما ناخذوش البغيت، وكنحسبوا بالنسبه للفون دو رولمون على حسب القاعده، وهنايا كذلك البوزوان دو فينانسمون جلوبال على حسب هاد القاعده هذه، يعني لاكتيف سيركيلون ناقص الباسيف سيركيلون. واخر حاجه كنحسبوها هي التريزوري نيت. دابا هاد الجزء هذا يعني نفهم وشفناه. دابا غيبقى لينا لا فارياسيون. لا فارياسيون الى لاحظتوا هنايا قالوا لنا الفارياسيون هي ا ناقص بي، يعني ا هادي A ناقص هاد بي هادي يعني n كنقصو منه n موان 1. هذا هو اللي كيعني الفارياسيون ديال A ناقص بي. ويا اما كيكون عندنا امبلوا يا اما كيكون عندنا ريسورس. دونك الفينانسمون بيرمانون شنو كيمثل لينا؟ يعني في الاساس نحاولوا اننا نتفكروا، قلنا بانه البيلون كيقسم عندنا كينقسم لجوج ديال الاجزاء. عندنا في واحد الجزء ديال لاكتيف اللي كيمثل لينا لي زومبلوا، والجزء ديال الباسيف اللي كيمثل لينا الريسورس. الفينانسمون بيرمانون فين كنلقاوه في الباسيف، يعني كيمثل لينا ريسورس. فاش كنديروا ا يعني المونطون اللي عندنا في n كنقصوا منه n موان 1 الا عطانا واحد المونطون
اللي هو موجب يعني كبر من صفر كنكتبوه في لي غوسورس. وإلا كان عطانا إلا درنا هاد المونطون اللي عندنا في ان ونقصنا منه ان موان زان وعطانا واحد المونطون اللي هو صغر من صفر كنكتبوه في لي زومبلوا لكن من غير من اشاره. يعني خرجت لينا مثلا ناقص 2000 كنكتب غادي نكتب 2000 ما كنكتبش ناقص. هنايا هاد ناقص هادي وهاد الزائد هادي فقط للاشاره انه الا درت المونطون اللي عندي في ان ونقصت منه ان موان زان وعطاني واحد المونطون اللي هو كبر من صفر كنكتبو في لي غوسورس. عطاني واحد المونطون اللي صغر من صفر كنكتب داك المونطون هنايا في لي زومبلوا لكن من غير اشاره. نفس الشيء بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي كيكون عندي لي مونطون من قبل. وبالنسبه لاكتيف ايموبيليزي فين كنلقاوه؟ يعني كنلقاوه في لاكتيف يعني هو اصلا امبلوا. اذا بالنسبه الى درنا ان المونطون اللي عندنا في ان ونقصنا منه ان موان زان وعطانا واحد المونطون اللي هو كبر من صفر كنكتبوه في لي زومبلوا. درنا ان يعني المونطون اللي عندنا في ان ناقص ان موان زان وعطانا واحد المونطون اللي هو صغر من صفر كنكتبوه في الغوسورس. كنجيو كذلك الفون دو غولمون فونكسيونيل اللي كنا غنكونو حسبناه من قبل من خلال هاد لابارتي هادي. شنو كنديرو؟ كان نفس الشيء كنديرو ان موان ان موان زان. بالنسبه للفون دو غولمون فونكسيونيل فكتعرفوا انه كيمثل لينا الغوسورس. اذا الا درنا ان موان ان موان زان وعطانا واحد القيمه اللي هي كبر من صفر كنكتبوه في لي غوسورس. عطانا واحد القيمه اللي هي صغر من صفر كنكتبوه في لي زومبلوا. وكندوزو كذلك لاكتيف سيركيلون. لاكتيف سيركيلون كيمثل لينا هو في الاساس يعني هو عنصر اللي متواجد عندنا في لاكتيف يعني امبلوا. الا درنا ان موان زان وعطانا واحد القيمه اللي هي كبر من صفر غادي نكتبوه في لي زومبلوا كنكتبو داك المونطون من غير اشاره. ولا عطانا واحد المونطون اللي هو صغر من صفر فكنكتبوه في لي غوسورس. ونفس الشيء دابا غادي تكونوا فهمتوا كل اشاره شنو كتعني. يعني دائما كنديروا ان موان زان عطانا واحد القيمه اللي هي كبر من صفر غادي نكتبوه يعني على حسب دابا هاد الاشارات هادو. مثلا باسيف سيركيلون عطانا واحد الاشاره واحد المونطون اللي هو كبر من صفر غادي نكتبوه في لي غوسورس. الا عطانا واحد المونطون اللي هو صغر من صفر غادي نكتبوه في لي زومبلوا. ونفس الشيء بالنسبه للبوزوان دو فينانسمون جلوبال. وبالنسبه للتريزوري نيت كذلك الا كانت عندنا واحد المونطون اللي هو كبر من صفر كنكتبوه في لي زومبلوا. الا عندنا واحد المونطون اللي هو صغر من صفر كنكتبوه في لي غوسورس. وفاش كنبغي نعرف واش لي كالكول ديالي صحاح كنمشي للبيلون وكنحسب التريزوري نيت من البيلون. يعني كندير تريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف وكنشوف واش عطاتني نفس المونطون اللي حسبت ملي درت الفون دو غولمون ناقص البوزوان دو فينانسمون. يعني هنايا فاش جيت وحسبت التريزوري نيت هذه الطريقه اللي كنديرها باش نتاكد واش عندي الطابلو ديالي صحيح. اذا بالنسبه للتريزوري نيت هنايا كيفاش كنكون حسبتها؟ كنكون درت ا ناقص بي يعني كنكون درت فون دو غولمون فونكسيونيل اللي عندي هنايا وكنقص منه البوزوان دو فينانسمون هنايا وكيعطيني واحد المونطون. لكن باغي نتاكد هنايا كنبغي نتاكد واش الطابلو ديالي صحيح ولا لا. شنو كنمشي كندير؟ كنمشي للبيلون. البيلون كيكون عندي على هذا الشكل وكندير تريزوري اكتيف اللي عندي مثلا هذا خديته كمثال. تريزوري اكتيف عندي 520 والتريزوري باسيف عندي 194. دونك فاش غادي ندير 520 ناقص 194 ديال التريزوري باسيف غادي تعطيني واحد المونطون اللي هو 326 ألف. إذن بالنسبة للتريزوري نيت عندي هي تريزوري أكتيف ناقص تريزوري باسيف وقلنا درنا 520 ألف. 520 ألف هنايا ديال النيت ناقص تريزوري باسيف 194 ألف عطاتني 326 ألف. إذن فاش غنمشي ونرجع للطابلو دي ماس دو بيلون خاص يكون عندي نفس الشيء. بمعنى فاش غادي ندير الفون دو غولمون فونكسيونيل غادي يخرج ليا واحد المونطون ونقص منه البيزوان دو فينانسمون جلوبال خاص يعطيني نفس المونطون مثلا اللي لقينا عندنا حنايا مثلا في البيلون عطانا 326. الا خرج لك هذا المونطون هذا بحال يعني كما حسبتيه كما خرج لك المونطون ديال التريزوري نيت بالفون دو غولمون فونكسيونيل ناقص البيزوان دو فينانسمون جلوبال كيساوي نفس المونطون ديال
تريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف، كتعرف بانه الطابلو عندك راه صحيح. الا ما خرجتش ليك نفس النتيجه، عرف انك غلطتي وخاص تلقى يعني المشكل فين عندك بالضبط. اذا بالنسبه للتريزوري نت هنايا فاش توصلوا ديروا لي كالكول ديالكم، ففيريفيو باش تعرفوا واش الطابلو ديالكم صحيح ولا لا. في الاول قلت لكم باللي الناس كيضيعوا نقاط بزاف في هذا الطابلو هذا، ولو انه بسيط في لي كالكول ديالو، لانه فقط كنجيبوا لي مونطون من البيلون وكنعاودوا نحطوهم يعني في هذا الطابلو هذا، ونعاودوا لي كالكول ديالنا يعني بشكل اللي هو بسيط. لكن كاينين بعض لي بياج اللي ممكن انه يحط لك البروف في هذا الطابلو هذا وكيغلطوا فيه الناس بزاف. نحاولوا اننا نذكروهم. مثلا حسبتي ولقيتي تريزوري نت، تريزوري نت في ان، هنايا تريزوري نت في ان لقيتها هي 7000 درهم مثلا، والمونطون ديال تريزوري نت في ان موان 1 هي ناقص 3000 درهم. يعني من بعد ما درتي الفون دو رولمون فونكسيونيل ناقص البيزوان دو فينانسمون جلوبال، لقيتي هنايا ناقص 3000 درهم. ملي غتبغي تحسب هاد لا فارياسيون هادي، خاص دير 7000 درهم ناقص 3000 درهم اللي غادي تعطيك 10000 درهم. يعني خاصك تكتبها في امبلوا. يعني درنا 7000 كما قلنا 7000 درهم ناقص يعني الاشاره ديال القاعده، حيت قلنا ان موان زان، وكنقصوا منه ديك 3000 درهم اللي حسبنا، لانه قلنا هنايا مثلا عطانا الفون دو رولمون ناقص البيزوان دو فينانسمون عطانا ناقص 3000 درهم. اذا غادي ندير 7000 درهم ناقص 3000 درهم. دونك حاولوا انه هذا المثال هذا هو بحال هكا كيتعطى بزاف في ليكزيرسيس، لانه شنو كيدير الواحد كيدير 7000 درهم ديريكتومون ناقص 3000 درهم كتعطيه 4000 درهم. دونك كيحط هنايا المونطون ديال 4000 درهم، وهذا خاطئ. اذا خاصكم فاش تكون عندكم واحد المونطون اللي عنده اشاره اللي هي سالبه، خاصك دير ناقص داك المونطون اللي كيولي زائد. ونفس الشيء كذلك بالنسبه للبيزوان دو فينانسمون جلوبال، راه ممكن انه هنايا تكون عندك اشاره ديال ناقص. مثلا عطاك في لاكتيف سيركيلون هنايا عطاك 30000 درهم، وفي الباسيف سيركيلون عطاك 40000 درهم. اذا فاش نبغي نحسب البيزوان دو فينانسمون جلوبال شنو غادي ندير؟ غادي ندير 30000 درهم ناقص 40000 درهم اللي غادي تعطيني هنايا ناقص 10000 درهم، وهنايا خاصني نكتب الاشاره ديال ناقص 10000 درهم. دونك من بعد ملي غادي نجي ونبي نحسب التريزوري نت شنو غادي ندير؟ غيكون عندي هنايا واحد المونطون مثلا نعتبره هو 30000 درهم. 30000 درهم خاصني ندير ناقص هاد 10000 درهم اللي عندي هنايا، غادي تولي يعني 30000 درهم زائد 10000 درهم اللي غادي تساوي 40000 درهم. دونك هاد القضيه هادي ديال الاشارات حاولوا انكم تردوا ليهم البال. هنايا بالنسبه لي مونطون، بالنسبه للبيزوان دو فينانسمون جلوبال راه ممكن يخرج لينا بالاشاره سالبه، يعني هنايا كنكتبوا ناقص. وكذلك بالنسبه للتريزوري نت سواء في ان ولا في ان موان زان، فين قلنا ما كنكتبوش الاشارات هنايا يعني في الفارياسيون، يعني في امبلو ولا غوسورس هنايا ما كنكتبوش الاشارات واش ناقص ولا زائد، كنحطوا المونطون ديريكتومون. يعني الا خرج لنا واحد المونطون اللي هو صغر من صفر بحال هنايا كنكتبوه في لومبلوا، خرج لنا واحد المونطون اللي كبر من صفر كنكتبوه في غوسورس، لكن ما كنكتبوش هنايا الاشارات. اما بالنسبه لهاد لا بارتي اللي خاصه باكزيرسيس يعني بان وبان موان زان راه كنكتبوا الاشارات. وبالنسبه عاوتاني لي زيكزامان كتلقى انه كاين واحد الاشكال، يعني بحال هو بيج. شنو كيدير؟ يعني البروف كتلقاه عاطيك الفينانسمون فينانسمون بيرمانون، كتحسب كتلقى واحد المونطون اللي هو 7 المليون مثلا، كتجي كتحسب لي مونطون الخاصين بالاكتيف ايموبيليزي كتلقاها مثلا 4 المليون و500 الف. اذا هنايا كيكون عندك كثره الاصفار. دونك انت في الكالكول حاول انك ما تنساش واحد الصفر اولا تزيد شي صفر، حيت مع ديك السرعه ديال ليكزام كتولي يعني ما غاديش ترد البال. مثلا ملي كيكون عندك لي مونطون بحال هكا كبار 7 المليون ناقص 4 المليون و500 الف، دونك كيولي صعيب
ترد البال واش زدتي صفر ولا نقصتيه. دونك الا جاب الله نقصتي واحد الصفر ولا زدتيه كلشي مشى، دونك كتولي عندك الطابلو ديالك خطا. اذا باش تفيريفي في الاخير واش الطابلو عندك صحيح ولا لا، كتجي للتريزوري نيت كتشوف ملي حسبتيها بالقاعده الاولى اللي هي ا ناقص ب، وكترجع للبيلون ديالك كذلك كتشوف واش عطاتك نفس النتيجه. الا ما خرجتش لك نفس النتيجه ضروري انه اولا تلقى الحل، لانه هاد البوزوان دو فينانسمون جلوبال وكذلك تريزوري نيت يعني الفارياسيون ديالهم بجوج هو اللي كنحتاجو بالنسبه للطابلو ديال الغوسورس امبلوا. وفي لا فيديو الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا الطابلو الخاص بلي ريسورس امبلوا. دونك في هذا الدرس هذا شفنا الجزء الاول اللي هو الطابلو الخاص بالسانتيز دو ماس دو بيلون، وشفنا كيفاش كنقادوه يعني كيفاش كنديروا لي كالكول ديالنا، وكيفاش انه نتفاداو ما نوقعوش في الاخطاء، لانه هو واحد لي مونطون اللي حسبنا فيه غادي نستعملوهم من بعد. دونك في الفيديو الماجي ان شاء الله نكملوا ونشوفوا الطابلو الخاص بلو ريسورس امبلوا، ومن بعد ان شاء الله غادي نخدموا اكزرسيس باش نشوفوا هذا الطابلو هذا يعني غيالمون كيفاش كنقادوه من خلال البيلون. اذا الا كان عندكم اي سؤال ولا استفسار خليوه لي في لي كومونتير، وشكرا لكم وبالتوفيق ان شاء الله.